إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله. नारे तकबीर तकबीर। शहजादे तंजानिया कारी निशान अज़मत कुरान। يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. نعم الجمال. يا فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. नारे तकबीर तकबीर। शहजादे तंजानिया कारी निशान अज़मत कुरान। في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. الله اللهم نصر عليك. ما شاء الله. أحسنت أحسنت شيخ عيدي. عطاء من الله. اقرأ اقرأ ونحن نستمع طول الليل إن شاء الله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين
يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله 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 نعم الصوت ونعم الجمال. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد أيدي أنت صاحب الصوت. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد القرآن يا جمال القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم لا
بهذا البلد ووالد وما ولد. ما شاء الله. اللهم نستعين عليك. صاحب الصوت، لقد أعطاك الله صوتا وجمالا. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. بسم